مرحبا حبايب قلبي، نتمنى تكونوا سبحان كلكم الله. بخير وعلى خير. حبيت تسجل معكم هذه سبحان الله. الشتاء المفاجئة بألمانيا مطر غزيرة بزيملة، بشكل. يعني من غير قصد شوفوا هذا الأرض، الفيديو شوفوا الأرض عفوي صار يلان. هكا جا في لحظة بعد ما وحطيته كان في نهار لحظة. مشمس نتمنى ينال إعجابكم. وجو جميل جدا جدا، لحظة في لحظة. سبحان الله. هي ألمانيا، ما تعرفي ليش، ما بتعرفوا لا شتاء ولا صيف. شوفوا المياه شلون صارت الأرض. شوفوا شوفوا شوفوا، يعني خلال دقائق صارت الدنيا هيك. سبحان الله. حبيت شارك معكم هذه اللحظة بألمانيا بعد ما كان جو رائع ومشمس. طلعنا الصبح، جبنا أغراضنا، رجعنا على البيت على أساس الأولاد هلا حيطلعوا يلعبوا شوي. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ليك وقلت حتى تلج نزل، بس مو تلج هذاك التبروري، بالمغربي نقولوا تبروري، نزل. اللحظة اللي رحت نجيب التليفون كان بدي انشر الغسيل. ليكو حاطة منشر الغسيل، كان بدي غاسل الغسيل، كان بدي انشر. بعدين جات لقيت الجو ما احلى. فرجيكم هيدي فليفة تاعي، يعني سبحان الله. هيدا الفيديو يعني ما جهزت له شيء او يعني محضره او شيء، هيك صدفه. بس هيداك الامطار وديك التبروري خلاني نجي. هذه فليفله عندي بالبراندا، ليكو هون بزره. هلا بدي اطلع فليفله. هلا هون طالعه واحده ما شاء الله عليها. انا بحب خليها هكا منظر، يعني مو مشان ناكلها او شيء، بس هيك بحب انا. هيدي الكوسه لسه ما صارت. هيدا ورد هيك، هيدا ورد كله ورد. هيدا الورد يا حرام بالمطر. هلا عندي هيدا كمان. شوفي هيدي البندورة هلا كبرت لسه ما. هيدي البندورة بتحب الشمس، لازم تكون شمس كتيرة. المهم كبرت هلا شوي وتبلش. هاي كانت اسمها السمكة، بس الجو عنا يعني لا شوب ولا، يعني درجة الحرارة 26، ما بين 22 ل 26. أرجيكم هيدا كمان ورد. أرجيكم هاي الوردات. هيدا كانوا عندي من السنة اللي فاتت. سبحان الله، صار لهم سنتين. هيدا كمان ورد. هيدا كمان. هاي الكوسة، يعني القرعة كلها اندباغ تطيح هاد الوردة ويخرجوا هذه ديال القرعة، تخرج القرعة يعني هكا صغيورين. هذه أول عام تنزرع هاد القرعة. سبحان الله العظيم. صيفط لي أمي الزريعة من المغرب وزرعتها. القرعة ديال الكسكسو ديجا زارعها، وداك العام نيت طيبت منها. هذه نعناع، هذا النعناع اللي كنت زرعت في الاول. عندي مقتطفات نقدر نحطهم مع هذا الفيديو من اول ما زرعت الزريعه. وهي الكوسه هي اللي قلت لكم ديال القرعه الكبيره. هذه بقى الله تخرج الورده. ضروري تدير هكا مره تنقيها. السيمانه ما شفتهمش، كانت عندي الخدمه. ما قدرتش جيتهم مساكن، ما درت جيتهم. شوف تتسرح غالية هكا سعرها في الارض. انا نورمالمون تنحطها الفوق وتتهبط لتحت. هاد العام ما بغيت نجرب هنايا تنشوف. وتتخرج ليا 2 قرعات 3، يعني ماشي كبار غير ديك القرعه متوسطه. شوف الله سبحانه وتعالى تكون ما معولش على شي حاجه. وهاد سبحان الله العظيم. والله الا الله شوينا هنايا نيت للدراري، وما درت لا فيديو لا حتى حاجه. ما كانش في نيتي زعما. عندي بزاف ديال الشقه وديال مع السيمانه اللي فاتت خدمت. عندي بزاف ديال الستريس، داكشي علاش ملي تيكون عندك ستريس راه ما تقدريش ديري فيديو. راه الفيديو ماشي يجي دير فيديو، يجي صور. يا مع الخطرات بحال دابا جات صدفه، ولكن راه ماشي دائما. ايوا شوفوا سبحان الله. دابا ها هو الجو كأن شيئا لم يكن ومشمس على فكره. والله الا الصهد زعما، والله الا الصهد. دابا زعما تخرج غير بسليب واحد يعني تيشورت عادي. ولكن هذيك الشتا اللي نزلات سبحان الله.
والعودة السريعة للجو الطبيعي. دغيا شوفوا الأرض، شوفوا واش هادي باينة صبت الشتا. هادي ما كاينينش 3 دقائق 4 دقائق انا باقا قلت لكم تنشر الصابون، انا باقي الله ثانية الصابون. شوفوا تيتسمع صوت الرعد، سمعوا كاين صوت الرعد، السما شويه كحله ولكن الشمس سبحان الله، الجو زعما ما احلاه والله العظيم سبحان الله. وهذه هي دولة 4 فصول بيوم واحد، فلا تستغرب. هذا بعد ما فطرنا طلع راجلي كيصيف في الزريعة، في الزراع يعني تنزرع شي حاجة جديدة. هذه زرعنا فيها المطيشة، هذيك زرعنا فيها، هذه المطيشة زرعناها هنايا، هذيك زرعنا فيها خس، زرعنا فيها خس. وهذا ديال النعناع، والله غنعمرهم دابا ديال النعناع. ايوا على دابا هذا هو وقت الزريعة عندنا. دابا هادي يلاه طالعة، ما عرفتش شناهي، هادشي كان عندي قديم بقى الله غادي نبدا نزرع دابا جديد. هذا هو وقت الزريعة عندنا، وانا تنزرع بزاف. انا تنزرع مطيشه، الفلفله راه عندي في القنطر، القرعه باقي ما خصني نجيب الزريعه ديال القرعه ونجيب لها بانيو كبير. ايوا حنا عندنا واحد باركو صغير شويه، ولكن تنبغيو نحلقوا عليه النعناع، الربيع، كلشي. الصيف تيكون واعر حتى الصيف ان شاء الله باذن الله، ونصوروا لكم ونوريه لكم. هذا راجلي بالك تيصيف، الله يعطيك الصحة. هذا هو الباركو ديالي نهار 4 في شهر 4 مع بداية الغرس. هادشي كلشي انا بديت تنزرع فيه دابا باش نوريكم هنا لشهرين كي غادي يولي داكشي. هالنعناع اللي قديكم عليه هذا غير ورد، شوفوا راه نازل تبروري. تنوريكم، شوف هذا التبروري نازل تلج، شوف الجو. هادشي كلشي باقي الله تنزرع فيه. هذا اللي زرعت ديك النهار راجلي ديال الخص، ها هو بدا يطلع. هذا ديال المطيشه تطول شويه باش تطلع، وباقي القرعه ان شاء الله، وباقي بزاف د الحوايج غادي نزرعها. ومن هنا لشهرين ان شاء الله ملي تطلع بغيت نوريكم النتيجه. شوفوا حنايا، شوفوا الجو عندنا حنا دائما ما تعرفي الصيف ما تعرفي الشتاء. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وهذه عندي واحد الوريده من داك العام تتموت، ودابا هي تطلع ما احلاها، نوريها لكم ان شاء الله باذن الله.